هذا ال marché يقولوا ما ينقوه لنا بزاف، راه موسخ. نقينا خسرنا بالك، انايا وحدي خسرت بالك 400 mille هنايا في تاع النقا، في تاع النقا، في تاع المشتريه، والناس ولات تهرب بزاف. ما طبنا ما نحرقنا يا خويا. خصنا نلقى خويا. خصنا نلقى و les moyens، فريقوات. هذا حوت وراه جاي الحمان، جاي السخانه يا خويا. راك مع au moins les moyens والنقا باش يساعدوا المواطن كي يشري الحوت يستغله. وعلاه هنا في غليزان؟ est-ce qu'on n'a pas les moyens ولا est-ce qu'on n'a pas d'hommes ولا ياك؟ علاه دائما c'est dégueulasse؟ علاه دائما rien n'est à sa place، rien n'est زعما organisé، rien du tout. البلدية راه مطلوب منها باش au moins تادي الواجب تاعها. صوالح صغيرين هذو، مش صوالح اللي مطلوبين كبار ولا حاجة، دير لي غير الصوالح الصغيرين اللي طالبينهم. وماذا بكم اصحاب السلطة تاع البلدية ينقوه لنا وغادي نزيدوا نخدموا فيهم، وجونا زوج هنا خدامه وين قلنا البلاصة اللي نخدموا فيها.